حبايبنا الغوالي، لعلكم طيبين. اليوم جيناكم من الجزء للإهداء رقم 2 إلى الصديق محمد. زولتك يا الصديق في تهضليم وفي المشي بتتفدع، عندها بسمة وعندها نظرة دانة وصادفت مستودع. ما بشارة يا صديق يا أخو الأخوان، أنا مجنون داليا وعارفك أنت مجنون ريان. بعد ده خير أنت يا الفارس السمتان، أنا كل ما تاجر تجارة بمرق مطالب وخسران. غايته يا صديق محبوبتك جميلة وجمالها ما توجد للآن. البيت كهربا جاهزة تكهرب النصيح وتعالج المرضان. يا خليتيني لجيت فيك حرفا متين وملان. صفار خدك نافس التبر منه الدهابي، كل وردية يوماتي برجع قمحان. الله يعينك يا رفيقي يا ود اللي بيفزع الدركان، كتير الحاول طريق الوصال لها راجع محروج ومكفل زيه وزي أي إنسان. لكن الغريب والشي المحيرني يا الأخوان، الصديق مشى بيتهم الحارسنه ب2000 جندي حاطينهم ديدبان. لكن الغريبة والشي المحيرني يا الأخوان، الصديق مشى بيتهم الحارسنه ب2000 جندي حاطينهم ديدبان. تحية والتقدير يا الأخ الصديق محمد، نقول الذي يستاهل أكتر من كده، مع كامل ود واحترامي حسب الرسول عبد الله ود السمي. دمتم في أمان الله، تحيات وافرة وترقب الجديد بإذن الله. يا مراحب. حصريا على قناة الماحي أبو مجدي العقلي.